السلام عليكم. هاني مع الصحة. اليوم غدا أنا البحر وأنا خويا ماما. سلام. بابا ماما. سلام. اليوم غادي نفطر تمك. غنفطر مجموعين. أنا دابا فرحان باش نمشيو للبحر، حيت شحال هاد ما مشينا شفنا خالاتي ونجمعوا في الطبلة كاملين بقى خالتي نلعبو ونشطو وكنا ندوز معنا هاد الفيديو حتى الاخر وتابعوا معنا. هيا ماما غادية. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احنا غاديين للبحر، غتمشيو معنا ان شاء الله. يلا صافوا معانا يلا. بسم الله، توكلنا على الله. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم دابا غنشارك معكم هاد الخبز اللي تنديروا به المدفونه. هي عجينه ديال الخبز عادي تتعجنيها، فيها الخميره والملحه ومعلقه ديال السنيده. عندي نص كيلو ديال الطحين هنايا فرص رطب مزيان، وعندي ربعه ديال الطحين سبيسيان داك الحرش الصفر، وعندي الخميره العجينه، وعندي معلقه ديال السنيده، وعندي الملحه. يعني المكونات باش نعجنوا الخبز وهي اللي باش نعجنوا. هذه مدفونه ديال الريساني البنات. بالنسبه لي انا بنت الريساني بغيت اليوم نشاركها معكم. صافي دابا حنا خلطنا العجينه ديالنا وحنا غندلكوها بهذه الطريقه. درت الملحه، درت الخميره، درت معلقه ديال السنيده، وسندلكوها هكذا مزيان حتى تجمع لينا العجينه ديالنا كلها، تتصامري بحال هكا حتى تكملي. هي تزغيل عليك مزيان، حيت هي الطريقه ديال العجينه ديال الخبز ولكن تزغيل عليك مزيان. وتخليها مرخوفه العجينه ديالك. هذا ما كان البنات، تنستمروا بحال هكا حتى تنكملوا العجينه ديالنا. هي تبغي شويه العضلات تلقي العجينه. دابا هانتوما بعد ما جمعنا العجينه ديالنا تندلكوها بهذه الطريقه. المهم العجينه درت فيها الملحه والخميره، معلقه ديال الخميره ومعلقه ديال السنيده. صافي جوج عجيني ديال عجينتك عاديه والملحه، وتعجني العجينه ديالك، تدلكيها تسولي لك بحال هكا رطبه مزيان. وصافي تندهنوها بشويه ديال الزيت. عجينه ديال الخبز، عجينه ديال الخبز ما فيها حتى شي حاجه. الخميره العجينه ومعلقه ديال السنيده باش عندك اللون حميمر، والملحه والماء حتى العجينه ترطب تولي. من بعد ما العجينه ديالنا خمرات، غطيناها خمرات، ودابا حنا قسمناها هكا على 4 باش يخرجوا لنا 2 رغيفات باش نعمرو، ونخليهم عاوتاني يخمروا لينا شويه. ودابا غنرجعوا للحشوه ان شاء الله نوجدوها. دابا هذه الحشوه ديالنا. عندي واحد 4 ديال البصلات مشلده رقيقه البنات. عندي واحد نص كيلو ديال اللحم الغلمي قطعته حتى هو رقيق وتحيدي منه كاع الشحمه. عندي 2 معالق ديال المعدنوس. عندي المكونات، عندي الملحه، عندي الخرقوم، عندي الابزار، عندي الكمون، وعندي التحميره، وعندي معلقه كبيره ديال الزعتر ديال سميتو القزبر حبوب، وعندي مع شويه ديال الزعتر. سمحوا لي البنات. دابا غنبداو على بركه الله. غنعملوا البصله ديالنا وغنعملوا اللحم ديالنا حتى هو مقطع رقيق. البنات هاد ما زعما بغيتكم تتبعوني وتكملوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا هاد الطريقه ديال المدفونه اللي ما عمرو دار المدفونه ديال مدينه الريساني. حنا بلادنا هي الريساني تفيلات تسمى معروفه، ما كاينش اللي يمشي الريساني وما تياكلش هاد المدفونه. بغيتكم ان شاء الله تشاهدوا هاد الفيديو كامل باش يمكن لكم ديروه هنا، ولكن تنبغيكم تمشيو الريساني هذا وتاكلوها تما. درت 2 معالق المعدنوس ديالنا باللحم والبصله. دابا درت الملحه، غندير الخرقوم ديالي، غندير المكونات ديالنا كاملين. نتمنىكم ان شاء الله ديروا هاد المدفونه. والله البنات تجي غزاله. هذه هي المدينه ديالنا حنا باش معروفه بهاد المدفونه. الابزار ما انا هذه يمكن لك دير فيها السودانيه حاره، ولكن انا ولادي قال لك ماما ما ديريش لنا الحاره، الا درتي يا ماما الحاره ما ناكلوهاش. درت شويه زيت، شويه الابزار وصافي. درت الكمون. دابا غندير التحميره ديالنا. يمكنش لك اللي مشى يجي يسن بلصه الريساني وما ياكلوش، ما يمكنش. حنا اول ما تنمشيو لبلادنا تنهبطوا لتفيلات، تندوزو للسوق ديال الريساني راه معروف.
هذا نوصيو عليها باش طيب لينا ونتغداو تما، عاد يمكننا نهبطوا لدار جدي. دابا غندير الزعتر، درت ديك المعلقه كبيره ديال القزبر حبوب باش ما تضركمش الغلمي ولا هذا، ودرت شويه الزعتر تتجي لذيذه البنات، والله العقاسم تتجي زوينه. من بعد ما خلطنا الحشوه ديالنا كامله، هي عملتها في الطبسيل. عندي 4 البيضات مسلوقين، عندي 200 غرام ديال اللوز فصو في المطايب ونقيتو، وهذه هي الحشوه ديالي. والخبيز ها هو دابا خمر، ودابا غنبدا العماره ديالنا ان شاء الله باذن الله. وهذا الشيء اللي كاين البنات. دابا غنبداو نقرصو على بركه الله، غنطلقو بحيده بحيده، غنطلقهم كاملين، عاد غنبدا نعمر ونرجع للاولى وعاد غنبدا نعمر. اللي طلقتها غنحطها، اللي طلقتها غنحطها هي هذا وحده من فوق من وحده. وديك الساعه عاوتاني ملي تنبغي نعمر غنبدا بالاولى اللي طلقت الاولى. هادشي اللي كاين البنات. نتمنىكم ان شاء الله تكونوا على خير وبخير وانتم تشاهدوا الفيديو ديالي، والله يسهل عليكم. عواشر مبروكه بالصحه والسلامه يا ربي وطول العمر. دابا حنا بدينا تنعمروا، مشى لي الفيديو الاول ولكن غتشاهدوا معايا ان شاء الله الثانيه. درت لاصاص ديالي، صفت البيض بهذه الطريقه، تندير اللوز الوسط بحال هكا وترش عليها كامله. غنفرق داك اللوز هكا على جوج باش نخلي الحشوه الثانيه ان شاء الله، ونقاد بحال هكا صافي. دابا غندير نهز العجينه ديالي عاوتاني الورقه الثانيه ونديرها من فوق منها وغنجمعها. هاد الدفونه حنا دائما اكثريت نديروها في العيد الكبير، بمناسبه العيد الكبير ان شاء الله. الا بقى العمر والله يطول لنا عمرنا ويخلينا لوليداتنا وإلا متنا الله يرحمنا. ما عندنا ما نديرو، الحمد لله. انسان هو يتعامل مزيان ويخلي بلاصتو سلامات، يخلي على شي ترحم. الله يخرج لنا التركه الصالحه اللي نمشيو ويترحموا علينا. الا بقى العمر باذن الله حتى العيد الكبير ونعاودوها لكم باذن الله. متنا دعيو علينا بالرحمه والمغفره لينا ولجميع المسلمين. يمكنك تديها في عيد الكبير تكون الحمام موجوده وكل شيء عندك موجود. هذه دائما صراحه ديما تندير انا في عيد الكبير. دابا واحد الصديقه ديالي قالت لي والو رشيده، عيطات لي قالت لي والو رشيده شاركي معنا، قالت لي المدفوره ديالكم ديال الرساني، قالت لي باش نشوفها باش يمكن لي انا نديرها. حتى هي مسكينه عزيزه عليا بزاف، الله يجعل ربي ويسهل عليها في هاد العواشر وعليها وعلى جميع المسلمين. وما مخبريش نخسر لها في وجهها، قلت لها صافي انا نديرها وباش المشاهدين يشوفوا. ها هي الثانيه دابا غنعمرها عاوتاني باش تشوفوني. هذيك الاولى ما تسجلاتش، هي دابا الثانيه ان شاء الله هي تسجلات باذن الله. صافي سنكمل ديك الحشوه ديالي كامل اللي بقات ليا، النص درته في الاولى والثانيه خليت لهاد النص الاخر. تنعمر بهذه الطريقه، تنخلي العماره ديالي لاصاص حامره في الوسط حيت باقي بنا ندير على العجينه غادي نقرصها هكا. تتعمري الحشوه ديالك هكا مزيان. صافي تندير البيض نستفو تا هو من الجناب وندير اللوز نفس الطريقه بحال اللي درت الاولى. وهذا ما كان. انا سنكمل غندير البيض ديالي بحال هكا ونستفو تا هو كامل صافي، وغنجمع العجينه ديالي. هذا ما كان البنات، هي سهله وزوينه. المهم الا بغيتي ديري غير نص ديال المقادير يمكن لك تفرقي الطحين، تفرقيه على جوج وديري بحال درت انا 500 غرام ديال اللحم، ديري انت غير 4 ديال اللحم تغلمي، ولكن وديريها تتجي زوينه البنات وتجي خفيفه. دابا انا حيت غادي للبحر انا وخوتي ان شاء الله باذن الله، داكشي علاش درت بزايد. اما تكون غير انا وليداتي اي وحيده كافياني، اي وحيده كافيانه. تنديروها بحال هكا الغدا ولا هكا تديريها مع داك البريد ديالي اتاي، وما نقولش لك راه احسن الغدا. صافي تحاولي تجمعي العجينه مزيان بحال هكا من الجنب، تتقرصي عليها بالصباع ديالك تتجمعيها صافي. هادشي اللي كاين البنات. اليوم نمشيو للبحر نفطروا فيه. كل نهار تنقول لهم غدا اليوم غدا اليوم غدا، والدراري لصقوني بصراحه. هاد العشريات الاواخر ما تنبغيش كاع نخرج،
ولكن الدراري داروا لي حاله، قال لك والو ماما كلشي خالاتي مشاو هذاك غنمشيو حتى حنا ماما. قلت ليه ان شاء الله بولدي باذن الله. اليوم قلت المنظر نمشيو حتى حنا، عيط لخواتاتي وقلنا صافي نتلاقاو تما ان شاء الله باذن الله، وغنديكم معنا للبحر تشوفوا معنا البحر والفطور ديال البحر مدينه الرباط. صافي نهز الخبزه ديالي بحال هكا من بعد ما جمعتها مزيان حيدتها. دابا غنكملها هكا في الطاوه ديالي وغنكرسها نكمل بيديا ونضرب غير الجناب ونمشي بحال هكا باش تقادي، باش لافاس تبقى لينا مقاده ومزيانه. انا نطيبها في الفرن اللي عندي في الدار ونطيبها. درت الاولى راه كرستها درتها في الطاوه، دابا عند بالي راه غتهز ليا غير الطاوه، غتهزوا ليا بجوج ساعات جاوني كبار ما هزوش لي، درت كل وحده في الطاوه ديالها. دابا غنغطيهم يخمروا واحد 10 ديال الدقائق ولا ربع ساعه على حساب تخمروا باش ما يجيوناش الشطار. صافي غنغطيهم ونخليهم يخمروا ان شاء الله نديرهم الفران، ومن بعد ان شاء الله غتشوفوا معايا كيفاش يجيو. هذا ما كان لي حاشمنا يا ربي. دابا هما الخبزات ديالنا تبارك الله قدهم قداش يعني غيقدونا تبارك الله. غادي خواتاتي كاملين غنتلاقاو تما ان شاء الله، وتتكون الفطور زوين. البنات في البحر غزال، وبنادم تيخرج شويه نفوجو نحيدو علينا الهم ديال الدار. ايوا حنا وصلنا للبحر البنات، ما نقولش لكم على جو غزال، الدنيا عامره. هذا الكراطان صايبته بالبطاطا، وهذه الكيك ديال الشكلاط. باقيين خواتاتي ما جاوش. درت جوج ترموسات، وحده القهوه كحله ما تعجبني القهوه انا مع الفطور، وعمرت وحده ديال الاتاي هادو مخمرات زعلوك وشلاضه الخس شلاضه لي باط. المدفونه ديالي هي جمعتها وغطيتها بالزيف، باقي ان شاء الله تبدل المغرب عاد نعريها باش تبقى لنا سخونه. دابا مبقى والو المغرب، الجو زوين البنات، ما كرهتكمش تكونوا كلكم هنايا والله الا غزال. ايوا حنا تنقادو الطبله بلا ما يجيو الاخرين بنادم تيخرج شويه وتيدي الدراري وهذا وتيبدلوا شويه الجو، صافي راه عاجبها الحال قالت لك جايه تعوم في البحر. قلت لها دابا واش وقت العوم انا بنتي، ما نقولش لكم على بزقه بزقاس تتقول لك ماما راه المغرب تتدن خصنا نفطروا. تنقول لها تسناو خالاتك هما جايين في الطريق، مابقى لهم والو يوصلوا. الدنيا عامره غزال والبحر مهدان، تيتنسي الهم وما يجي منه. بنادم تيخرج بحال هكا والله الا والله الا ارتاحين الحمد لله، اللهم لك الحمد. دابا البنات هذه المدفونه ديالنا ها هي سالات طابت تجي غزاله البنات. نتمنىكم ان شاء الله ديروها بيوتكم وتعجبكم. وهذه الطويبله ديالي دابا وصلوا خوتي عاد قسمناها، ودابا بنات المغرب حنا تنفرقوا الصوم ان شاء الله باذن الله. وهذا ما كان البنات، نتمنىكم ان شاء الله تكون خفيفه ظريفه عليكم ويعجبكم الفيديو ديالي، وشكرا لكم بزاف، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وإلا عجبكم الفيديو ديالي بارطاجيوه للحباب والاصدقاء.